ناس كتير يا جماعة بتسأل أنا عندي قط ذكر أجوزه إمتى يا دكتور؟ يا جماعة في حاجة اسمها سن البلوغ وحاجة اسمها سن النضج الجنسي. سن البلوغ ده بيكون من 6 ل 12 شهر في القطط الذكور. يعني القط بيبدأ يبلغ ويظهر عليه علامات إنه عايز يتجوز عند عمر من 6 ل 12 شهر. طيب نجوزه في العمر ده ولا لأ؟ الإجابة لأ. طيب امال نجوزه امتى يا دكتور؟ المفروض ان احنا بنجوزه في سن اسمه سن النضج الجنسي. سن النضج الجنسي في القطط الذكور بيكون من 12 ل 24 شهر، يعني من سنه لسنتين بيحصل حاجه اسمها النضج الجنسي. يعني القط بيكون قادر على اتمام عمليه التزاوج بشكل ناجح، ومش بس عمليه التزاوج، لا عمليه الاخصاب كمان للبويضه اللي بتطلع من القطه الانثى. طيب في الفترة دي احنا نجوز القطط الذكور. طيب القط الذكر بتاعي يتجوز كام مرة يا دكتور؟ القطط يا جماعة بتفرق من واحد للتاني، يعني مفيش حاجة اسمها قاعدة ثابتة ان القطط الذكور كلها زي بعض، لا، في حاجة اسمها ان القط الذكر ده غير القط الذكر ده، الرغبة الجنسية عند ده غير الرغبة الجنسية عند ده، القدرة الجنسية عند ده غير القدرة الجنسية عند ده. دي طبيعة بتفرق من حيوان للتاني. ولكن في المتوسط حضرتك لازم تكون عارف ان ما ينفعش يعدي شهر الا لما يكون بتاعك القط بتاعك يكون متجوز. يعني كل شهر القط يتجوز على الاقل مره، ممكن مرتين او ثلاثه لو يسمح، انما على الاقل خالص في الشهر مره واحده بس. طيب بالنسبه بقى لان هو لو اتجوز اكتر من اللازم، وده بيحصل في القطط الذكور اللي هي سلالاتها بتبقى غاليه شويه او نادره شويه، والقطط البيكي فيس والحاجات اللي اللي انتوا عارفينها دي. طيب يتجوز قد ايه؟ لان في ناس بيبقى عندها قط ذكر هو بيجوزه على طول، لان هو عايز يجيب منه انتاج اكتر، او اقصى انتاج ممكن يجيبه من القط الذكر ده. القط الذكر يا جماعه ما ينفعش يتجوز اكتر من مرتين في الاسبوع، اقصى حاجه مرتين 2 في الاسبوع، والافضل يكون مره في الاسبوع. ليه بقى؟ لان القط الذكر طبيعته ان هو في اليوم الواحد ممكن يتجوز القطه اكتر من 10 مرات. فما تستغربش ان القط بتاعك مثلا بيتجوز القطه، لما تجيله القطه الانثى البيت ممكن يتجوزها في نفس اليوم اكتر من 10 مرات، وده طبيعي جدا مفيش اي مشكله، دي طبيعه موجوده في القطط الذكور. طيب لما القط يتجوز اكتر من 10 مرات في اليوم، يوم او 2 او 3 ورا بعض، انت منتظر ايه؟ منتظر ان انت كل يوم تجوزه بالمنظر ده؟ طبعا لا، لان صحته هتتهلك. الصح انك انت عايز تحافظ على صحته وعلى مناعته، لان التغذيه بتاعته كلها في مرحله النضج الجنسي بتكون متوجهه لانتاج الحيوانات المنويه. طيب احنا عايزين نحافظ على صحة القط بتاعتنا العامة وصحته الجنسية، نجوزه قد ايه؟ نجوزه مرة في الاسبوع. طيب لو اقصى حاجة، او يعني ما نطولش عليه فترة قد ايه من غير جواز، يبقى مرة في الشهر. طيب في ناس هتقول لك طب انا مش هلاحق على القط، طب انا مش هعرف اجوزه، طب انا اعمل ايه؟ يا فندم التعقيم انا رأيي الشخصي انه ضد صحة القطط، وضد صحة القطط الصحية والنفسية، مش بس الصحية لا، يعني التعقيم بيؤذي القطط صحيا ونفسيا. وده مش كلامي لوحدي، ده كلام ابحاث، لو حضرتك حابب تطلع عليها ابعتها لك، مفيش اي مشكلة ان انا ابعتها لك. ليه؟ لان في ناس بتيجي تقول يا جماعة القطط الذكور بتاعتي لما انا اعقمها ده احسن لصحتها. طبعا الكلام ده يا جماعه انت بتغير في خلق ربنا، يعني هو ربنا مش عارف مصلحه القطط هيخلقها بحاجه تاذيها؟ طيب انت ربيت القط في بيتك، قبل ما تاخد قرار تربيه القط في بيتك لازم تبقى عارف ان القط ده هيكبر في يوم من الايام، هيبقى عايز يتجوز في يوم من الايام، لازم توفر له احتياجاته من التغذيه، من الاكل والشرب، من السكن الجيد او الراحه بتاعته في السكن، ما يبقاش المكان مؤذي له ما ينفعش برضو انك انت ما تجوزوش. يبقى كل ده انت لازم تبقى مسؤول عنه مسؤوليه كامله، لان دي روح وربنا هيسالك عليها. طيب التعقيم هيحل مشكله الجواز يا دكتور ويقلل من ان هو عايز يرش البول؟ لا يا جماعه، التعقيم في ناس كتير جدا عقمت القطط وفي الاخر القط بتاعها فضل يرش، لان دي تحولت عنده لعاده وسلوك وبقى بيمارسه بصوره طبيعيه. حتى لو انت شلت له الخصيتين هو برده ممكن يستمر في الرش. في قطط بتبطل رش، ولكن في قطط كمان بتستمر. فانت مش هتجازف وتقوم جاي عامل تعقيم للقط الذكر بتاعك وتشيله الخصيتين وتقول قد يبطل رش، لان ممكن ما يبطلش وتتفاجئ. هتعمل ايه ساعتها؟ بنشوف ناس كتير بتسرب القطط في الشوارع، ده مش الحل، ده قرار يا جماعه. انت حضرتك بتجيب قط تشتريه لازم تكون مسؤول عنه. انا خلاص انا هجيب القط ده اربيه، خلاص جبته اربيه، ابقى عارف بقى من قبل ما اجيبه ان انا دارس القرار ده كويس، ان هو قط ذكر، ان هيجي عليه في يوم من الايام ويكبر ويبلغ وبعد كده ينضج جنسيا ويبقى عايز يتجوز،
ولازم تبقى عارف السلوكيات بتاعته وهو بيعبر عن انه عايز يتجوز. من ضمن السلوكيات رش البول، لازم تكون عارف الموضوع ده كله. انت ما تروحش تجيب قط صغير وكيوت وجميل والاولاد يلعبوا بيه ومجرد ما يكبر تبدا يا اما تعقمه يا اما ترميه في الشارع. ولا الحل ده صح ولا الحل ده صح. امال ايه اللي صح؟ الحل ان حضرتك تقدر تجوزه. طيب انا ما عنديش قدره ان انا اجيب له قطه في البيت، او ان انا، وحتى لو جبت له قطه واحده في البيت، القطه دي ممكن هو يتجوزها، تيجي بعد كده عايز يتجوزها تلاقيها هي حامل، فهي مش هيعرف يتجوزها. هتيجي برضو تقول لي طب ما هو بيتجوزها ويخلف، والقطه ديت بتولد مولودين كتير وثلاثه واربعه في المره، وكل شهرين ثلاثه بتحمل، وهكذا. برضو لازم حضرتك تجوز القط الذكر بتاعك ادام انت جبته، لان هو مسؤول منك. كده انا كلمتك عن سن البلوغ، سن النضج الجنسي، عمليه التعقيم انا ضدها ادام مفيش سبب طبي يستدعي ذلك. اتكلمنا عن القط الذكر يتجوز كام مره اقل حاجه وكام مره اكتر حاجه. اتمنى ان صوتي يوصل للجميع، وان الفيديو دوت ناس كتير تشوفه، علشان الناس بتسأل كتير جدا عن القطط الذكور وازاي اربيها وازاي اجوزها وامتى تتجوز وامتى تخلف وامتى ما تتجوزش، وكل المعلومات والتفاصيل اتمنى ان انا اكون اتكلمت عنها باسلوب بسيط وبصورة مجملة وسريعة. انا الدكتور امير احمد يوسف، وده برنامج دكتور امير بيقول لك. اشوفكم بخير، سلام.